يلا السلام عليكم خوتي خواتاتي متتبعين قناة عبدو فلوق. اليوم غنشارك معكم واحد الفيرما اللي المساحة ديالها 260 هكتار، هي هذه اللي امامكم، هذا ال bassin. وهاد الارض هذه titre foncier محافظة، فيها عدة مغروسات كما كيبان لكم هنا، فيها العنب، فيها اللوز، فيها بوعويد، فيها المشماش، فيها الخوخ، فيها الشهدية، فيها جميع ما يكون. هذا اللي امامكم هو bassin كبير، وفيها ثلاثة ديال الفيلات، وفيها فريغو، وفيها عدة مغروسات، وجات على الحوض المائي على ال barrage كما كنقولوا. وهاد الارض هذه كلها مزروعة، والثمن يا المتتبعين ما كيتعداش 50 مليون للهكتار، قابل للنقاش وقابل للتفاوض. وكما كتشوفوا معايا هاد الفيرما كي دايرة على هاد الشكل هذا، فيها الخوخ قلنا والشهديه، وفيها عده مغروسات، وفيها بسانات ديال الماء على هاد الشكل هذا، وفيها فريغو كبير كيتسع 3000 طن، 3000 طن. وهذا هو الواد اللي قلت لكم جا مباشرة كما كتشوفوا، وفيها 6 ديال التراكتورات فيهم ديال الدواء وفيهم ديال الخدمة. وهادو les postes ها هما امامكم. وقلنا راه 3 الفيلات كبار على هاد الشكل هذا، بسانات كبار لتخزين المياه، وفيهم bassin كبير هو على هاد الشكل.